تونسي، ليبي، جزائري، مغربي، شنو؟ ليبي. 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 منين من ليبيا؟ من جمال. مش جميل. شنو تحب تقول للناس ليبيا؟ والله بلادي بالطبيعة، ربي يحفظها وان شاء الله يعم عليها الامن والامان وربي يحفظ ناسها. ان شاء الله. بي اسمعني، انا نعرف الناس الكل تبدا تشعر على ليبيا، عندك شعر على ليبيا؟ والله يا لا لا. علاش ما تشعرش؟ لا، ما نشعرش عليها. علاش ما تقولش الشعر؟ يعني لا، علاش ما نقولش الشعر؟ الشعر ليه ناس زي ما نقولوا احنا. باهي، وانا باش نسالك سؤال. تفضلي. توصل الدرجة نتاعو 60. بس بعد تقول شعر لصاحبتك ولا لا؟ لا. عندك صاحبه ولا ما عندكش؟ لا، ما عنديش. الحاجات هذه ماهيش من مبدئك وماهيش من لا. اخلاقك؟ لا. وجمله؟ لا. جمله؟ جملة. نعاود نسال السؤال؟ لا. لا. نفس الشيء. معناتها انت والصحاب لا، ما تتفاهموش؟ ما نتفاهموش. هاك تحوس في تونس انت وتحديدا في الجنوب. يا جماعة رانا في قابس نحن تو، اللي ما في بالكمش معناتها. على خاطر خدمتي يعني. تحكم انك تجي نحكم ديما إني ديما للجنوب. نجي للجنوب. تعجبك الجنوب؟ اي. شنو بالطبيعة. تحب تقول للناس الجنوب؟ والله يا احلى ناس، ان شاء الله ربي يحفظهم، لان عمر يعني عدينا في الجنوب. عمركم. اي، يعني الايام اللي عشناها هني في الجنوب اكثر من الايام اللي عشناها في ليبيا. معناتها تحس روحك في عائلتك. في عائلتي، يعني الجنوب كما ليبيا، نفس الشيء، كيف كيف. نفس الشيء. الجنوب مازال الشمال يعني. الجنوب مازال ناس كما قبل، كما نعرفوهم، كما يحكيوا لنا عليهم جدودنا قبل، نفس الشيء راهو الجنوب. يعني نفس العادات والتقاليد اللي شي منهم كلمة نحن قدادة ونقد وندقوا المسامير، فهمتاشي؟ لا، ديما في التيك توك برشا هذا. ديما. ديما. تحية لاصدقائنا من الجنوب يا جماعه، ورانا في الجنوب déjà، باش نهبط لكم vlog على الجنوب، استناو برشا جو. بيحكي لي رمضان وين باش تعديه، في ليبيا ولا في تونس؟ والله نقولوا ان شاء الله في ليبيا. ان شاء الله. بعون الله. تعاون شميمتك على الاقل في ليبيا. كيف عاد؟ شنو كيف؟ نحطها فوق راسي يوم. كان تقول لك اغسل الماعون تو. كيف كانت تقول تغسل الماعون تو؟ تو تقول لك اغسل لي الماعون بعد شقنا الفترة، شنو تاكل وترقد في الصاله، ماك تغسل الماعون ولا؟ لا لا، في الحاجات عندها سلمى. بناتها. يا ربي نحب نفهم علاش الليبيين والجزائريين ما تغسلوش الماعون. اغسلوا الماعون يا جماعه. راجل. اخي قلنا ماكش راجل، مالها قهرتي، قلنا راجل وسيد الرجالة معاك عادي. امك اذا استحقتك في غسل الماعون تغسل الماعون. استحقتني الا في حاجة هي لا. الا الحاجة. لا، في الحاجة. فهمها روحها. فاهمه روحها من غير ما تقول. لا، ما تقول. من غير ما تقول. باهي، في شنو تعاون امك بالضبط؟ اعطينا مثال. يعني في الحاجات الثقيلة ما تقداش تحاول. تهز فريجدير. ايوه. تهز دبوزه غاز. ايوه. هذا فاش تعاون. هذا فاش نعاون. والماكله اشن؟ رمضان يجي وانت ما شاء الله عليك تقول بسم الله نبدا ولا تتشرط برشا لا. على امك ولا؟ لا. الجملة. الجملة. اللي طيب وما طيب وماشي، المهم من يده. يا عيني، يعني زعما فما وحده تجي بعد امك؟ لا oui. تخيل مرتك نهار اخر، نسالوا ليبي يا جماعه، تخيل مرتك نهار اخر تقول لك انا ما نحبش نسكن مع امك، نسكن وحدي. ارجل دربوك. سهله. سهل. ولو كتبت عليها صدق اليوم. ولو كتبت على صداق اليوم. تقول لك ما نحبش، تقولها. ارجل دربوك. من الاخر ليبي، ليبي حر، ليبي حر، ليبي حر، باللي حاولنا نطيحوه ونسالوه اسئلة قاعد ليبي حر وصحيح. يعطيك الصحة وتحية كبيرة للناس ليبيا يا جماعة، ومرحبا بك في الجنوب. وبيك. وكلنا مرحبا بنا في الجنوب، خاطر كلنا ضياف في الجنوب كما يقولوا. يعطيك الصحة وإن شاء الله رمضانكم مبروك. ان شاء الله يبارك فيك. merci beaucoup، عايشك.